لمشاهدة كأس إفريقيا على قمر النايل سات بالمجان. ما عليكم إلا تدخلوا قناة الجزائر الأرضية أو قناة النبأ الليبية. وتردد قناة الجزائرية اللي كتشتغل بنظام البيس هو 11680 على 27500 horizontal. كما كتشوفوا القناة هي cryptée وشغالة بنجاح. التردد هو هذا 11680 أفقي بشفرة أو بنظام البيس. والكود ديال الجزائر الأرضية هو هذا كما كتشوفوا معنا. بالنسبة للأجهزة ديال الإصدار وما شابه ذلك عليكم تدخلوا 11 14 0 أو 11 11 جوج زيرويات جوج زيرويات 11 وتزيدو 8 زيرويات. يعني بالنسبة للبروفيت والكي كيكون 1 FF على 08.